دونك السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. دونك في هذا الفيديو غادي نبداو ان شاء الله واحد السلسله ديال لا كونطابيليتي دي سوسيتي. دونك في هذه السلسله هذه غادي تكون يعني من ا حتى زد. دونك هذه السلسله بطبيعه الحال يعني غادي تكون عباره عن الكور ديال لا كونطابيليتي دو سوسيتي و لي زيكزارسيس اي لي زيكزامان بالكوريجي ديالهم. دونك باش ان شاء الله تفهموا مزيان هاد الموديل هادي وتمشيو ان شاء الله دوزو مزيان وتجيبوا دي بون نوت. دونك وكذلك كن على يقين بانك الى تبعتي هاد السلسله من الاول حتى الاخر، يعني كن على يقين بانك غادي تفهم مزيان هاد الموديل هادي وغادي تقدر تجيب دي بون نوت. دونك بلا ما نطول يعني هذه السلسله غادي تكون بطريقه يعني بسيطه، وكذلك الشرح غادي يكون بطريقه سهله وغير بالدارجه، دونك باش كلشي يفهم ويستعد ان شاء الله لي زيكزامان ديالو. دونك طولت عليكم في هاد الانتروداكسيون ان بيتي انتروداكسيون. دونك ندوزو دابا لانتروداكسيون جينيرال اولا ندوزو للسوجي ديالنا كيف ما شفتوا في لو تيتر ديال لا فيديو، بان في هاد السيونس هادي غادي نشوفوا واحد الانتروداكسيون جينيرال ديال لا كونطابيليتي دي سوسيتي. دونك اولا خاصنا نعرفوا شناهي هاد لا كونطابيليتي دو سوسيتي. Donc, premièrement, quelle est la définition de la comptabilité de société? Alors, la comptabilité des sociétés, il y a l'ensemble des techniques utilisées pour traiter toutes les opérations des sociétés. يعني واحد التقنية اللي من خلالها كتستعملها لي سوسيتي باش تريتي tous les opérations ديالها. Donc, les traitements de la comptabilité des sociétés utilisent les mêmes supports ou bien les mêmes états de synthèse que ceux de la comptabilité générale. يعني les sociétés utilisent les mêmes états de synthèse. يعني les états de synthèse كاين le bilan, le journal, la balance, etc. يعني باش نخدموا la comptabilité des sociétés يعني كنخدموا بدوك les documents comptables. les documents comptables اللي هو البيلون و journal, etc. دونك شنو هما هاد les opérations اللي كدير la société. Donc les principales opérations que l'on rencontre de tout type de la société, de tout type de société, sont les suivantes. يعني donc les opérations اللي كدير les sociétés هي كدير l'opération de la constitution d'une société. يعني ديك l'opération ديال la constitution يعني la constitution d'une société. وكذلك كاينه l'opération de répartition du bénéfice. يعني في l'opération de la constitution غادي نشوفوها في الشابيتر الاولى، وفي الشابيتر الثانيه غادي نشوفوا l'opération de la répartition du bénéfice. يعني دوك لي bénéfices اللي كتحقق la société au cours de l'année، يعني كيفاش كيتبارطاجاو يعني كيفاش كيتبارطاجاو avec les associés. Donc on a le troisième chapitre ou la troisième opération اللي هي la modification du capital. يعني la modification du capital اللي كديرها la société. يعني يمكن دير la société واحد l'augmentation du capital او لا واحد diminution du capital. donc على حسب l'activité ديالها وعلى حسب يعني التريزوري ديالها، يعني كيفاش لاكتيفيتي ديالها كتمشى. دونك كانت هذه واحد لانتروداكسيون جينيرال ديال لا كونطابيليتي دو سوسيتي. شفنا من خلالها واحد لا ديفينيسيون اولا واحد بوتيت ديفينيسيون دو لا كونطابيليتي جينيرال. شفنا يعني لي برينسيبال دوك لي زوبيراسيون اللي كديرهم لي سوسيتي. دونك في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا نبداو في الشابيتر الاولى اللي هو لا كونستيتيسيون دو لا سوسيتي. في داك الشابيتر يعني كاين مجموعه ديال المراحل ومجموعه ديال الحالات اللي ممكن نواجهوها في هذا الشابيتر هذه. دونك في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا داك الشابيتر ديال لا كونستيتيسيون ونفهموا مزيان، ومن بعد نشوفوا لي زيكزارسيس كوريجي في مختلف الحالات ديال هذا الشابيتر. دونك كنتمنى يعجبكم الفيديو وكنتمنى تستافدوا ولا بغيتو بيه ان شاء الله. دونك مازال كون اكيد الا تبعتي هاد السلسله ديال لا كونطابيليتي دي سوسيتي كون اكيد بانك غادي تفهمها ان شاء الله. دونك كنتمنى دير ابوني لاشين ديالنا باش يوصلك يعني كل جديد، وكذلك دونك بلا ما نطول بان ما بقى عندي الا نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.